السلام عليكم حبابي، كيف دايرين؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. كيف ما كتعرفوا حنا السيدات دائما عندنا الانشغالات مع وليداتنا، مع الحياة بصفة عامه. دابا لقيتوني غادا نوصل بنتي كتلعب الكره، غادي نوصلها للمترو، تشد المترو باش تمشي يعني ال Verein ديالها وتلعب ان شاء الله. ومن بعد ملي تسالي غادي نجيبها عاوتاني. وهاد الفترة اللي غادي يكون عندي فيها شوية ديال الفراغ غادي نمشي فيه الايكيا باش غادي نصور لكم تما واحد la vidéo الجديد ديال ايكيا. وعلى ما سمعت بان ايكيا جابوا واحد الديكورات ديال رمضان، ان شاء الله يدخل علينا وعليكم الصحة والسلامه. ومن بعد ملي غادي نصور هذيك la vidéo غادي نشاركها كذلك معكم ونوريكم الجديد كذلك ديال ايكيا في شوية ديال الاواني وداكشي اللي غادي يبان ليا زويون ونتقاسموا ان شاء الله معكم. يلا نخليكم دابا حتى من بعد التصوير وغادي نتلاقى معكم ان شاء الله. الى اللقاء. ودابا انا دخلت الايكيا باش نوريكم الجديد اللي كاين في ايكيا وداكشي اللي جابوه ديال رمضان. بقاو معايا. كيف ما كتشوفوا كاينين هاد القريعات ديال الزاج زوينين، يمكن لكم ديروا فيهم اي حاجة كتبغوها في الكوزينة ديالكم. كذلك كاينين هاد المنظمات هادو عجبوني، حاطينهم ديال الثلالج ولا ديال بلاكارات، داكشي رائع جدا متولينهم، كتجي كوزينتك غزاله ملي كتوجديها وتصايبيها بحال هكا. كاينين كذلك هاد المنظمات هادو عجبوني، كيديروا 5 ديال الاورو. كيف ما كتشوفوا ديروا فيهم الروز، les pâtes، اي حاجة تعجبكم في الكوزينة ديالكم. وكاين هاد الشبيكه هادي ولا هانتوما كتشوفوا مغطيه، كتحطوا فيها الخبز ولا كديروا فيها ال dessert، ما كتقيسها لا حشرة لا حتى شي حاجه. عجبتني بزاف، كدير 22.99 ديال الاورو، زوينة بزاف رائعه. شوفوا كي كتحل كي كتسد، عجبتني. وهاد الكويسات هادو عجبوني حتى هما، دايرينهم في ال solde، كيديروا 60 ديال الاورو، عفوا 60 ديال السنت. هانتوما ثمن مناسب جدا. وعندهم ليديدات الا كانت شي حاجة سخونة فيهم ما كيحرقوش اليدين. هانتوما كتشوفوا. وهاد les thermos هانتوما كتشوفوا هاد الترموسات ديال القهوة وديال الحليب 8 اورو زويونين. جايبين هادو ديال les tartes حتى هما زوينين. هاد المقبط ديال الزاج كيدير 19 الاورو، 18 الاورو. وهذا حتى هو زوين هذا الخضار. وهذا ديال هاد لوغوج هذا ديال métal كيديروا له 12 الاورو فاصلة 99 ديال les tartes حتى هما زويون. جايبين هاد ال Regal هذا يمكن لكم تحطوا فيه اي حاجة بغيتو. وما نساوش هاد الزليفات الصغار حليلوين جاو زوينين، يعني ثلاثة كيديروا تقريبا واحد 5 اورو 99، زوينين بزاف. هاد les ensembles ديال المواعن ديال الطباصل جاو غزالين حتى هما، كلهم فيهم اللوانات بزاف. تاروا لي انتباه هاد الكويسات هادو 4 كيديروا تقريبا 5 او 6 اورو، زوينين. عجبني اللون ديالهم، هذاك اللون attirant غزال، ثمن كذلك مناسب. هادو حتى هما زوينين، جاو مزوقين زوينين بزاف، فيهم هاد السواقة حلوة 13 الاورو، يعني كتاخدي 4 ب 13 الاورو. وهادو هما لين الرجيلات كتاخدي كذلك 4 ب 8 ديال الاورو، حتى هما جاو زوينين رائعين. ما نساوش هاد الشبيكه ديال الدوم جات غزاله، كدير 6 اورو تقريبا، ديري فيها الزويفات تستعمليها لاي حاجة انت بغيتيها في الدار ديالك. هادو les tasses ديال القهوة حتى هما باثمنه مناسبة، فيهم بزاف ديال اللوانات، اللون اللي بغيتي نتيا في كوزينتك ديريه. كيديروا 2 اورو 50، يعني اختاري اللوانات اللي بغيتي. بالنسبة لهاد l'ensemble هذا كيدير 40 ديال الاورو، فيه 18 طبسيل، يعني رائع الا عندك الضياف ولا شي حاجة غزال بزاف. هاد الشبيكات هادو ديال اللي كنعصروا بهم الصالات حتى هما جايبينهم تقريبا 6 الاورو. هاد المقلات الصغار ديال البيض ولا ديري فيهم les sauces كي 24 سنتيمتر كيديروا 5 ديال الاورو، حتى هو ثمن جد رائع. وهادو ديال جبانات يعني كيدخلوا للفران ب 3 اورو 50 زوينين. هاد القريعات دايرين لهم باورو، حتى هما مناسبين للكوزينات. الا شاط لك شي حاجة د العصير ولا اي حاجة حليب يمكن لك ديريها فيهم. وهاد القريعات ديال الزيت باورو 50 كيجيو غزالين في الكوزينة، انا شاريهم رائعين. ما نساوش هاد الشبيكه ب 3 اورو 50 ديال المعانات. جايبين هاد الكاسرونات حتى هما 13 ديال الاورو، 12.99، ثلاثة ديال الكاسرونات زوينين خفاف رائعين. جايبين هاد الغراف حتى هو فيه كيهز يطرو ونص، يمكن لك تسخن فيه الحليب، تسخني فيه اي حاجه، زوينين بزاف، يعني الثمن كذلك رائع. وما هاد الطاوات هادو هبلوني غزالين، الثمن شوية زايد، يعني من 99 الاورو، 80، 60 اورو، يعني كل حاجة بالثمن ديالها، رائعين بزاف. وهنا كنجي لكم لسيدنا رمضان، المعنات اللي جابوه حاطينهم ديال رمضان غزالين، كيبانوا اللوينات غزالين كيف ما كتشوفوا، فيهم هاد المربعات جاو زوينين بزاف، اللوينات فيهم ال gris وهاد la moutarde جاو كيحمقوا. دايرين جبانه ديال الحريره ولا دايرين les châles ديال الصلاة، طبيصلات، الكويسات ديال القهوه، الترموس ديال القهوه. كاين هاد الديكور هذا حتى هو زويون، هاد la terne حتى هي في ال gris زوينة جات. دايرين هاد les plateaux مذهبين، وكاين des plateaux اللي ماشي مذهبين زوينين. كاين هاد ال Schüssel حتى هما كيديروا 9.99، ديري فيهم اللويزات ولا ديري فيهم اللي بغيتي. وهاد الهلال هذا جا رائع ديال ليد، كيدير 10 ديال الاورو، تحطيها ديكور فوق الطبلة ديالك في رمضان ان شاء الله يا ربي. هانتوما كتشوفوا كاين هاد اللاطين الصغيورين كيديروا 8 ديال الاورو. كاينين هادو كذلك ديال الشميعات اللي كنحطوا فيهم الشميعات حتى هما كيديروا 2 اورو الحاجة. جايبين هاد المقبط هذا ديال المذهب كديري فيه الكاطو ديالك ب 25 ديال الاورو، ديري فيه الكاطو، ديري فيه الشباكيه كيف ما بغيتي نتيا تستعمليه. حتى هو جا خفيف زوين، هزيتو في يدي جاني خفيف، كيبان حليلو هكا زويون. هنا هاد ال Regal هذا جامعين فيه تقريبا كل شيء، فيه les tasses ديال القهوه، فيه البريق ديال الحليب، فيه الجبابن ديال الصالات، فيه جبانه ديال الحريره اللي كدير تقريبا واحد 26 وقيله ديال الاورو ولا 27 الاورو، المهم تقريبا 26 30 ديال الاورو. كاين هاد الزليفات حتى هما زوينين، جبانه ديال الحريره كدير 30 ديال الاورو. جايبين هاد الزريبيات حتى هما كيديروا تقريبا واحد 25 ديال الاورو. هما في هاد ال coin هذا جمعوا داكشي كامل، مثلا الا بغيتي ديري شي جليسه في الكوزينة ديالك ولا ديريها في الصالون ديالك، يمكن لي ديري الزربيه تحت الطبلة وديري معاها المخدات صغار ديكوري بهم، كيديروا 6 ديال الاورو حتى هما. وهاد الهلال حتى هو تزوقي به الطبلة ديالك، جا حتى هو زويون. وهنا دايرين زريبيات كيف ما وريتكم، دايرين les nappes حتى هما بنفس اللون، الزريبيات كيديروا 25 ديال الاورو. هاد les plateaux هادو حتى هما جايبينهم غزالين كبارين مذهبين، عجبوني انا بزاف، جاو رائعين حلوين في الشدة ديالهم وخفاف، يعني ماشي ثقالين بزاف، ماشي داك البلاطو اللي كيجيك ثقيل في يدك. كاين هادو ال gold وكاين ال silber حتى هما جاو زوينين، دايرينهم rond زويونين حتى هما في الشكل ديالهم. هادو المذهبين كيديروا 20 ديال الاورو. هانتوما كتشوفوا هادو ال silber كيديروا قيله شي 13 ديال الاورو تقريبا، زوينين جاو حتى هما مدورين هكا، يعني حتى هما جاو خفيفين وحلوين كيف ما قلت لكم، كيديروا 13 ديال الاورو، 12.99. وفي الهزة ديالهم ماشي ثقالين، يعني يمكن لك تسخري بهم ولا تهزي بهم شي حاجة من الكوزينة للطبله، يعني خفافين غزالين في الهزة ديالهم. بالنسبة لهذا الشيء ديال اللي جابوه ديال رمضان كيف ما قلت لكم في البداية، غادي نشارك معكم هاد الاثاث اللي جابوه دابا لرمضان مع الديكور ديالو، يعني داكشي كيجي غزال ورائع. الا عجبتكم هاد المشاركة هذه اللي شاركت فيها هاد الشيء ديال رمضان ان شاء الله كامل، خليوا لي واحد التعليق، شاركوا القناة مع الحباب ديالكم، ما تنساونيش باللايكات ديالكم الغزالين. شكرا لكم وعواشركم مبروكه، وما تنساوش تطلعوا لي على الانستغرام، وبقوا على خير. شكرا جزيلا لكم، مع السلامة.